يا بسم الله توكلنا على الله استغفر الله العظيم. Alors, الشباب bien sûr البارح on a parlé de beaucoup des éléments. Les éléments là qui sont très importants, les éléments qu'on doit trouver dans une facture. Alors ça c'était le sujet d'hier. Donc ce sujet d'hier qui j'ai après qu'on a parlé des autres sujets, qui s'enchaînent soit dans ce module ou le module qu'on a déjà fait. Donc s'enchaîner et qui تسلسلوا بمعنى la dernière partie فاش حبسنا في الموديول dernier. Donc هي اللي كتعطينا la première partie اللي في هذا الموديول هذا سي لا سويت نتاع سي ان enchaînement يعني تسلسل. Donc bien sûr parmi les étapes bien sûr de la vente on a parlé de plusieurs étapes. Hier avant-hier on a parlé là la contractualisation. Donc نديرو contrat avec le client بحال كناخذوا عنده l'engagement تاعو. Donc quand نسينيو مع contrat donc شنو هما les éléments qu'on va trouver de contrat, comment ça va être le contrat هذيك فاش خصها تكون bien sûr. Donc le sujet ديال hier c'était la séance ديال hier on a évoqué, on a discuté, on a parlé على la facturation. Facturation, bien sûr, une fois le client il est content, une fois le client il a accepté le prix, donc qu'est-ce qu'on doit faire? Donc on doit bien sûr présenter une facture, après une autre étape. L'étape c'est quoi? C'est l'encaissement. C'est l'encaissement. Mais pour le moment, on n'a pas encore arrivé à l'encaissement, donc on va continuer la facturation, c'est de la science italienne. Donc la facture, c'est un document commercial ou en même temps comptable. Commercial, un client consommateur et comptable pour les entreprises. Donc, la facture, comme j'ai dit, document commercial ou comptable, d'accord, qui justifiait la vente ou l'achat d'un bien, d'un produit ou d'un service. Donc, avec la facture, automatiquement, كتبين في ديك لا فاكتور بين شنو هو النوع تاع دونك كتبين بان كوا سوا تا فوندو اما انك بعتي واحد لو برودوي داكور الى غتبيع et bien sûr بالنسبه للكونسوماتور لو كليون كونسوماتور كتبين acheter. Donc c'est un preuve ديال اش ديال انك ديال البوسيسيون ديال كيلكو شوز ديال التملك ديال شي حاجه داكور عند لو كليون لو كونسوماتور تملك دو كيلكو شوز et bien sûr عندك الكونتر بارتي نتاعها مونيتير مقابل المادي نتاعها دونك لو غان لعند لونتربريز. Et c'est pour cela حنا عندنا في la loi marocaine, c'est pas juste le Maroc mais beaucoup dans les pays du monde entier. Alors ils peuvent confisquer les autorités سلطات d'accord المحليه ولا السلطات اللي concernent les autorités concernées السلطات المختصه d'accord ils peuvent confisquer يعني انهم شنو غيديروا يحجزوا ماشي حجز لا ريزيرفاسيون نو الحجز يعني انه غياخذوا لك quoi et ils vont confisquer les produits qui ont une source inconnue اللي المصدر تاعهم غير معروف. السلعه اللي المصدر تاعها غير معروف غتقول لي كيفاش غير معروف؟ donc c'est tout simplement parce que chaque marchandise, chaque produit, d'accord, que une entreprise, un commerçant, avant qu'il va faire entrer le territoire marocain, قبل ما يدخل للمغرب هذه الحاجه الاولى et on qui va circuler ماشي circuler بيه في المغرب ولا يوزعوا ولا يحطوا كيبيعوا في المحل تاعو, il faut qu'il va avoir des factures. Il faut qu'il va y avoir des factures. Alors, si tu n'as pas de facture, les autorités concernées, ils peuvent confisquer. Pourquoi? Parce que tu n'as pas de justificatif que tu as acheté. ما عندك شي دليل كيبين بانك انت acheté داك السلعه. OK? Donc c'est pour cela donc ils vont confisquer السلعه نتاعك bien sûr. Alors la loi marocaine il oblige toutes les entreprises, d'accord, tous les commerçants qui vont posséder des factures. Et comme ça bien sûr soit انك انت tu payes les impôts نتاعك الضرائب نتاعك او لا tu payes pas.
على حسب l'activité بحال مثلا دابا مول الحانوت ما il paye pas l'activité il paye pas TVA ولا il paye pas les impôts d'accord كيخلص الضرائب دونك خص تكون عنده malgré ça il doit avoir des factures دونك هذيك لي فاكتور الهدف نتاعها حتى ما كنتش كتخلص TVA ولا الضرائب en général d'accord mais au moins كنعرفوا le prix d'achat à combien tu as acheté le produit هذا et c'est à combien tu vas le vendre et surtout maintenant دابا في هذه الحاله اللي عايشين فيها حنايا اللي هي ديال هذه الازمه وهذا الوباء تاع كورونا الله يحفظنا ويحفظ المسلمين منه دونك اوتوماتيكمون لي جون ils peuvent vendre باش ما بغاو كاينه الازمه الناس باغيين يبيعوا داكور الناس باغيين يبيعوا جو سي با كوا alors tout le monde c'est l'occasion pour qu'ils vont s'enrichir non يتغناو d'accord et je vais vous donner l'exemple hier j'ai vécu une expérience c'est de la folie quoi une expérience de la folie bien sûr comme tous les Marocains d'accord je parle surtout les hommes on souffre الشعكوكة الشعر d'accord الغفالة comment dirais-je donc في هذه الغفالة هذه tout le monde il veut s'en débarrasser donc الحلاقة bien sûr elles sont fermées donc أقل ما هي حاجة qu'est-ce que tu vas faire donc أنك كتمشي كتشري tondeuse alors imagine hier j'étais في واحد المحل وفاتح il est en grandissant يعني كيبيع التخبيات كتحط شويه الكراج كاين السبب انه كيبيع لي روشارج ولا شي حاجه بحال هكا تاع التليفون ولا الانترنت داكور باسكو هذوك ما منعوهمش حيت كاين دي زاكتيفيتي انتردي انك تخدم كاين دي زاكتيفيتي خلي نفرض عليهم يخدموا كاين دي زاكتيفيتي ايل طولير كيتسامحوا معاهم ولكن شنو كتبيع هاد الحاجه بحال مثلا كي كان عنده كيبيع لي بياس ولا كيبيع لي بورطابل ولا لي بيسي ولا جو سي با كوا بحال كيجيو عنده هو سي انتردي يفتح ولكن بحال كيقول انا كنبيع دي روشارج لي روشارج سي اكسبتابل ما كاينش مشكل انهم يبيعوهم دونك يستغلوا هاد القضيه هذه الوغ جو سوي بارتي hier pour que je vais chercher tondeuse pour que je vais couper mes cheveux comme tous les Marocains et الغريب في الامر انا ماشي moi le seul alors j'ai trouvé deux personnes devant moi deux personnes devant moi et ils veulent le même produit des tondeuses alors des tondeuses des petites donc les petites اللي كانوا كيديروا واحد 80 درهم 100 درهم في الايام العاديه كاع ماكسيموم 100 درهم ولاو كيديروا 300 درهم هذوك لي غروند ولاو تيديروا 600 درهم et 800 درهم donc انا جو في اشتي une grande قلت لي عطيني tondeuse grande قال لي كاين فيها دو مارك قلت له سي كوا لا ديفيرونس قال لي وحده ب 600 درهم وحده ب 800 درهم j'étais choqué pourquoi parce que pour lui c'est l'occasion pour qu'il va vendre avec le prix qu'il veut ماشي يبيع بالثمن اللي بغا alors si par exemple l'État il va savoir il va venir la première des choses qu'est-ce qu'il va demander le monsieur qui va mettre le prix là tu vas nous donner la facture attends la facture et quand il va avoir la facture c'est automatiquement ils vont savoir le prix d'achat et bien sûr ils vont savoir le prix de vente شنو غيلقاو une grande différence alors هما باش انهم يحسبوه شنو خاصهم يتوفر عنده لا فاكتور حيت ما عندوش لا فاكتور on peut pas savoir déjà la source المصدر نتاعها et deuxièmement باش نعرفوا الناس لا مارج نتاعهم بحال كتجي كتشوف 800 درهم هي نورمالمون كان لو بري نورمال نتاعها entre 200 et 250 ولكن ولات 800 درهم ما بقاتش هذيك اون مارج ما بقاش هذيك سي با دو كوميرس الناس بغاو الاحتيال هذا ça veut dire donc la facture c'est quelque chose c'est très très important donc c'est en général en fait dans ces factures là مجموعه تاع des éléments qu'on doit y avoir donc parmi les éléments c'est le nom complet de le vendeur ou de l'acheteur مع nom de l'entreprise مع l'adresse de l'entreprise مع l'identification fiscale رقم تعريفي ديال l'entreprise l'email le téléphone et toutes les informations concernant l'entreprise تقول لي مسيو انا جي اشتي دي شوز كيعطيوني فاكتور ولكن ما كنلقاش فيهم السميه ما كنلقى عندك فيهم غير بون
كتب فيهم بون ورقه كيشريو داك الكارني ديال بون واش 3 دراهم ولا 4 دراهم وكيبقاو تيكتبوا فيه وكيعطيو للناس. نقول لك اوكي سي با ان بروبليم مي ا كونديسيون لو بون اللي تيعطيك هذاك داك اللوغيميي داك الخضار ولا اللي كيعطيك ان بيتي كوميرسون سي با لا ميم شي بحال كيعطيك واحد دروغري ولا كيعطيك اون انتربريز. داكور دونك الفرق بيناتهم شنو هو؟ راه بون نفس نفس لو كارني دو بون نفسه. C'est la différence, c'est quoi? C'est le cachet de l'entreprise. Donc, un achat qui vient, tu as acheté chez quelqu'un. Au fait, le cachet, خصنا le nom de l'entreprise, l'adresse de l'entreprise, téléphone, et bien sûr, ce sont des choses très importantes, le minimum, le nom de l'entreprise et l'adresse. D'accord? Alors, la facture, ضروري أنهم يكونوا عندنا des éléments اللي خصهم يكونوا مكتوبين فيها بطبيعة الحال. Donc, à part ça, donc, on a la date, la référence, le numéro de la facture, le taux, le pourcentage de TVA, le prix hors taxe, le PDR plus marge bénéficiaire, le prix hors taxe, et après le montant de TVA, et après c'est le délai de paiement, d'accord? Quoi d'autre? On peut trouver si on peut vous donner remise, le pourcentage à quelque chose. Donc ce sont les éléments, la majorité de ces éléments qu'on a vus hier, bien sûr. Alors, on va continuer le sujet de cette séance, Inch'Allah. Alors, la facture, c'est quoi? La facture, c'est un document commercial et en même temps, c'est un document comptable. Commercial pour qui et comptable pour qui? Donc, commercial pour le client consommateur. Le client consommateur, d'accord? Alors, et comptable pour les entreprises. Comptable pour les entreprises. Donc, alors, la comptabilisation d'une facture. حنا خدينا قلنا الكونتابيليتي قلنا كوميرسيال باش ندخلوا لو سوجي تاعنا. Donc les factures concernant les achats ou ventes de biens ou de services et sont mises au taux de TVA. Donc tous les factures ce qui concerne soit la vente ou l'achat. بعتي ولا شريتي d'un produit ou d'un service, ils sont soumises à quoi? À un taux de TVA خاضعين un taux de TVA, bien sûr. Donc, le taux de TVA, comme maintenant des exemples, cependant, le cas des factures de prestation de services rendues par les agences de voyage marocaines ne vient pas à une conformité qui est générale. Donc, tous les services, ou tout produit ou service vendu, bien sûr, au Maroc, qu'est-ce qu'il faut y avoir? Donc, ils vont payer le TVA, bien sûr. Ils vont payer TVA. Alors, le TVA, bien sûr, il se change. TVA, comme on a dit avant, il se change. Qu'est-ce que ça fait? Qu'est-ce que ça fait secteur au secteur? Par exemple, le transport. ماشي هو la vente des produits ديال je sais pas quoi l'informatique ou la nourriture ou les médicaments ou je sais pas quoi le voyage l'hébergement donc il y a plusieurs types plusieurs taux de TVA bien sûr. Les taux de TVA comme j'ai dit selon des secteurs chaque secteur a un taux de TVA bien sûr mais le problème c'est pas un problème, c'est une grosse majorité, d'accord? C'est pas au Maroc, mais dans plusieurs pays, donc au niveau de l'agence du voyage, qu'est-ce qu'on a? On a plusieurs services. On avait plusieurs services. Et chaque service, qu'est-ce qu'il a? Un taux de TVA qui est différent que l'autre. Un taux de TVA qui est différent de l'autre. Alors, حنا باش يكون عندنا ان تو دو تي في اللي هو في لاجونس دو فواياج اللي هو فيكس داكور حيت كنلقاو 10% كنلقاو 14% كنلقاو 7% كنلقاو 21% كنقدروا نلقاو حتى لواحد المونطون اللي هو اعلى كاع حتى 25% ولا جو سي با كوا. اي هاد التو تي في راه شاك اني il se change عام على عام كيتبدل.
ما كيبقاش هو ضروري عندك حتى كيتبدل. عندك لو بروميي جونفي من كل عام، نهار واحد شهر واحد من كل عام، داكور il va se changer، كيختلف، اما كيبقى كيتبدلش، او لا il va être augmenté كيتزاد، او لا il va diminuer كيتنقص بيان سور. ومع العلم اننا نقدروا نقصوه ونقدروا نزيدوه او كور ديال لاني، au cours ديال لاني وسط العام انا نقدروا نقصوا ولا نزيدوا في التي في. بيان سور خاص يكون عندنا دي فورس ماجور، خاص يكون عندنا دي فورس ماجور بيان سور اللي غتخلينا حنا اما نقصوا اما نزيدوا بطبيعه الحال. مثلا شنو هما لي فورس ماجور؟ باغ اكزومبل عندنا في هذه الحاله هذه اللي كنعيشوها دابا حنايا، في هذه الحاله هذه اللي كنعيشوها هي ديال كورونا بطبيعه الحال. هذه الحاله هذه اللي كنعيشوها حنايا، دونك اشنو تيقولوا؟ دونك تيقولوا اودي بان كاين عندنا مجموعه تاع دي برودوي، مجموعه تاع دي برودوي. هاد لي برودوي حنا كنجيبوهم بيان سور دون من لوروب ولا من دي زوتر بيي، داكور. هاد لي برودوي سون فيتال، ils sont vital حيوي، فيتو هي حيوي الجمع تاعها. دونك سي برودوي سون فيتو بحال مثلا بحال القمح، بحال الحبوب اون جينيرال، بحال الحبوب اون جينيرال. دونك هنايا شنو تيطلب لنا؟ عندك لا كونسوماسيون كتكون هي كثيره، عندنا الانتاج ما عندنا الجفاف ولا حد هاد الساعه ديال يعني مازال ما باينش عندنا الشتاء، وكاين عندنا مجموعه تاع المتغيرات اللي هي مناخيه. دونك لو ماروك كندير واحد لو طون تاع التيفيا قبل، كندير واحد لو طون تاع التيفيا قبل، مي بحال بدا هاد الفيروس هذا كيسكيلا في حيد داك التيفيا، حيدها كاتيجوريكمون، ما بقاش غير اسيدي. شوف انا سوكو جو فو ما بغيتش نربح معكم كدوله، انا جو فو انكم غير يكون عندنا الحبوب متوفره، عندنا القمح والزرع والمسائل باش الشعب ما يجيش يجوع. دونك دونك المينيستير دو فينونس، الوزاره ديال الماليه، شنو داروا؟ هما اللي مخولين اليوم انهم يديروا التيفيا هذه. كيسكي زون في ايزون شونجي، ايزون شونجي لا لوا دو فينونس، القانون ديال الماليه، سورتو فيما يخص الضرائب، وحيدوا ايزون اكزونيري عفوا quelques produits من التيفيا بيان سور. باغ كونتر دي زوتر برودوي زادوا فيهم التيفيا، نقصوا من حاجه وزادوا من حاجه. الوغ فاش زادوا قلنا نقصوا عندنا من الحبوب ومن الحوايج اللي هي ضروريه، الحبوب كنقصدوا بهم القمح، يعني داكشي ديال لافاغين ديال الدقيق، زائد العدس، الحمص، يعني الحبوب اون جينيرال. دونك نقصوا التيفيا نتاعهم. كاين دي برودوي اللي انهم حيدوا التيفيا. باغ كونتر زادوا في دي برودوي بحالاش مثلا بحال التكستيل، اللباس، الحوايج، سورتو مع لا تركي. قبل ما كانوش دايرين التيفيا ولا كانوا دايرين واحد الطون تاع التيفيا اللي صغار. شنو داروا دابا؟ باش انهم ايفون بروتيجي بيان سور لاندستري ماروكان، الصناعه تاع النسيج المغربيه. دونك كيس كيزون في ils ont obligé les exportateurs qui exportent de la Turquie، المستوردين، pardon je suis désolé، les importateurs اللي كيستوردوا من لا تركي فرضوا عليهم التيفيا اللي هي بارفوا مرتفعه، بارفوا كتوصل حتى ل 50%. على اساس اش؟ باش الا كانت عندنا السلعه تاع تركيا يعني كتغزي الاسواق المغربيه، دونك الوغ بور بروتيجي لاندستري ماروكان، يعني السوق المغربيه ولا المنتوجات المغربيه، شنو دارت الدوله؟ فرضات التيفيا هذوك الاشخاص اللي كيدخلوا السلعه تاع لا تركي. تقول لي نو سي با بيان، نقول ديرها سي بيان، وي سي فغي، السلعه تاع تركيا الديزاين ولا كاليتي ومنها سي بيان تبارك الله، مي راه ما جو في با انا دير لا كاليتي اي جو في ديتروير ليكونومي تاع لو بيي. شحال كنشوفوا الاحصائيات اللي عطاو ديغنيامون، عندك المغرب كيصدر لا تركي 2 مليار دولار في العام، ولا تركي كتصدر لنا 18 مليار دولار، باردون 20 مليار دولار. حنا كنصدروا 2 مليار وهما كيصدروا لنا 20 مليار. الفرق اللي بيناتنا شحال؟ هو 18 مليار. الوغ حنا فلوسنا كيديو هما، الوغ بوغوا حنايا العمله الصعبه نتاعنا والمهاجرين في اوروب ولا في العالم كامل يتخسخوا ويصيفطوا الدوفيز ولا التوريزم ولا نجيو حنا باكونت غادي نمشي نصيفط نقول لك بدي حقاش جيب لي بسكوي من تركيا ولا جيب لي واحد اللبسه. جو بريفير جو في اشتي لي برودوي اللي هما ماروكان.
Alors l'État, il impose TVA, إما كتزيد فيها ولا كتنقص فيها. C'est pour quelle raison? C'est pour la protection, bien sûr, de l'industrie. Donc là, c'est en général le système de TVA, comment ça marche les impôts en général. Alors, j'ai dit toutes les entreprises qui vont travailler dans tous les services, qui mettent le service donc ils sont imposables. TVA, bien sûr. Alors, maintenant, les agences de voyage. Les agences de voyage, شنو عندنا؟ نمشيو مثلا عندنا واحد لونتربريز كتصوب لنا بيسي. كيجي البيسي كيتصوب في واحد الدوله ولا كيتصوب عندنا كيهزو كيخلص البيسي شنو كيخلص عليه؟ كيخلصوا التيفيا نتاع لي برودوي تكنولوجيك. السلام عليكم. الله يعاون. مي باغ كونطخ التوريزم شنو كنخلصوا؟ كنشريو ان فورفي. هاد الفورفي شنو فيه عندك تيفيا ديال لاجونس دو فواياج عندها التيفيا نتاعها. عندك فيه ليبيرجومون لوتيل عندها التيفيا نتاعو بوحدها. لا ريستوراسيون عندها التيفيا نتاعها بوحدها. لو ترونسبور عنده التيفيا نتاعو. لو غيد عنده التيفيا نتاعو. هذا عنده التيفيا نتاعو. عندنا كل واحد عنده التيفيا وما يمكنش انا غنشري الترونسبور ونخلص ليه التيفيا نتاعو ونشري ليبيرجومون ونخلص ليه التيفيا نتاعو ونشري هذا ونخلص ليه التيفيا نتاعو. صافي quelque chose اللي هو trop. D'accord? Quelque chose اللي هو trop. نعطيو غير واحد ان اكزومبل. الله يجعل بالك وخاطر ماشي مشكل حنا نعطيو ان اكزومبل باش يبان لينا. مثلا غنشري الترونسبور غنخلص عليه 14% تاع التيفيا. اييه غادي نشري ليبيرجمون غنخلص عليه 15%. غادي نشري عندك لا ريستوراسيون غنخلص عليها 20%. غادي نشري عليه غنخلص على قد الدور. واسمع الوغ 15 زائد 14 زائد 20 شحال غتعطينا هذيك؟ راه 50% تاع التيفيا بلا خلي لي زوطخ سيرفيس. تقدر باغفوا تخلص المبلغ اللي غتخلص تاع التيفيا اون جينيرال يقدر يوصل حتى ل 100%. حتى دي 50 زائد هذه 10 زائد هذه 15 زائد هذه 20 زائد هذه قد والقد راه تخلص ان غرون مونطون. الوغ او نيفو تاع لاجونس دو فواياج باسكو كينجمعوا بليزيور سيرفيس وشاك سيرفيس عنده واحد التو دو تيفيا. الوغ جو في لير لا فراز ici pour qu'on va expliquer. Le cas des factures de prestation de services rendus par les agences de voyage marocains n'obéit pas à une uniformité générale. Donc ما كيخضعش لواحد يعني الضريبه اللي هي محدده اكزاكتومون. داكور بوركوا باسكو هذه كما قلنا كل سيرفيس تيفيا نتاعو. الوغ سولون لا لوا ماروكان لي اجونس دو فواياج اي باي 19,6%. 19,6%. 19.6%. هذا هو الطو ديال التيفيا. مي يفون لا ماجوراسيون كي ماجوري فوق 0.50 فما فوق كيكملوا للفوق دونك 19.6. دونك الوغ انت كتخلص لاجونس 20% نتاع التيفيا بيان سور. دونك الوغ بوركوا باسكو ما كاينش عندنا كوم جي دي واحد لوطو اللي هو فيكس بطبيعه الحال. الوغ عندنا malheureusement si on va voir des autres pays et on va donner comme exemple maintenant la France. Donc شنو عندهم في la France؟ عندهم des activités تبارك الله تاع التوريزم اللي سي ديفلوبي في التوريزم دون tous les sens في جميع الميادين تاع التوريزم اون جينيرال. دونك شنو عندهم des plans comptables relatifs au métier d'agence de voyage. Des plans comptables relatifs aux agences du voyage. Alors, c'est ça le problème. Nous, on n'a pas le plan comptable. Nous, en étant que des Marocains, on n'a pas un plan comptable. Les lois destinées spécialement l'activité de l'agence de voyage. Maintenant, حنا هضرنا عليها l'année dernière في الموديول ديال l'environnement juridique. D'accord? Qu'est-ce qu'on a dit? On a dit que في le Maroc عندنا le code du commerce. Oui. Oui. ما كنسمعش زيد طرح الميكرو. تفضل السيده. سولتك عن الصفحه اللي حنا ضرك فيه. Alors la page
6 الاخر ديال لاباج 6 اوكي الوغ جي دي او ماروك حنا ما عندناش واحد لا لوا داكوغ اللي سميتو عندنا المدونه ديال السير عندنا المدونه ديال الاسره عندنا المدونه ديال اكس عندنا المدونه ديال ايكغيك مي ما عندناش مدونه تاع السياحه وهادشي حنا هضرنا عليه بيان سور افون داكوغ بوركوا باسكو elle était un projet كان واحد البروجي ديالاش ديال انهم غادي يديروا المدونه ديال السياحه مي بقى في لي بلاكار في الرفوف نتاع في لي بيرو وما تبدلش ما دار فيه حتى شي حاجه دونك بقى هو الوغ حنا لي زاكتيفيتي ديال التوريزم اون جينيرال خاضعين لينا لعند اش خاضعين لينا لعند لا لوا le code du tourisme pardon le code du commerce مدونه التجاره مدونه تاع التجاره شنو كاين فيها اي اكتيفيتي دو كوميرس اي اكتيفيتي دو كوميرس راه كنخدموا حنا بها عليها بيان سور هاد المدونه تاع التجاره صافي دير كوا مي كي تيب دو كود دو كوميرس كنهضروا على دو سيرفيس يعني حنا لي لوا اللي عندنا اللي كيسيروا التوريزم اون جينيرال راه بحال ديال لا بونك بحال ديال التوريزم بحال ديال لوطيل بحال ديال لاجونس اي سا سي ان بروبليم ça c'est un problème pourquoi parce que dans des hôtels c'est pas la même chose que la banque c'est pas comme une banque c'est pas comme une agence de transfert d'argent مثلا Western Union ou je sais pas quoi d'accord donc il y a quand même la différence entre هادشي و هادشي d'accord alors c'est pour cela malheureusement nous le Maroc on a toujours ce problème bien sûr alors c'est pour cela la loi marocaine que les agents de voyage غادي يخلصوا un taux اللي هو ديال شحال اللي هو ديال 19.6% اللي هو comme tu devais c'est 20% en général bien sûr alors on va continuer le plan comptable relatif au métier d'agence de voyage et qui concerne la distribution, la confection et la vente du voyage organisé n'a pas encore été approuvé officiellement par la FNT. Donc, راهي هضرنا عليها دابا وهذا البلان هذا اللي خرجته الدولة داكوغ ولكن بقى غير مشروع قرار ولا مشروع مشروع ان بروجي باش انهم يخدموا عليه مي مالوغوزمون خرجوا عندنا مجموعه تاع دي بروفيسيونيل تاع لي كان لي بروفيسيونيل بحال اف ان تي الاف ان تي كما كتعرفوا ولا مازال عاقلين عليها شكون هي الاف ان تي كنقصدوا بها هي لا فيدراسيون ناسيونال دو توريزم فيدراسيون ناسيونال دو توريزم دونك شنقصدوا بها هي فيدراليه الوطنيه ديال السياحه اللي تدخلوا فيها تو لي بروفيسيونيل دو توريزم شكون هما لي بروفيسيونيل دو توريزم كنقصدوا بهم لي اجونس دو فواياج كنقصدوا فيهم لي زوتيل كنقصدوا فيهم tout ce qui est en relation avec bien sûr le tourisme en général donc المهنيين ديال السياحه مثلا حنا عندنا في لاجونس دو فواياج عندنا الفنابل دونك لا فيدراسيون ناسيونال دي اجونس دو فواياج ماروكان عندنا بالنسبه لي زوتيل عندنا الفنيه فيدراسيون ناسيونال دو لاندستري اوتوليير عندنا فيدراسيون ناسيونال دي ريستوراتور عندنا الفيدراسيون ناسيونال دي كومباني ايريان عندنا بوكو دي فيدراسيون ناسيونال اجتمعوا وداروا لنا واحد لا فيدراسيون ناسيونال ديالاش ديال التوريزم بيان سور اللي كيتجمع فيها تو لي بروفيسيونيل دو توريزم الوغ الدوله خرجت واحد مشروع قرار مشروع ان بروجي باسكو ما كاين فرق بين اونتر بروجي دو لوا اي لوا بروجي دو لوا هو اننا حنا يلاه كنجمعوا باش نحطوا فيه القوانين تاعو والبنود نتاعو خاصنا مشاورات دونك الدوله كتخرج القرار مشروع يا بيان سور كيدوزو عند دي بروفيسيونيل سورتو لي فيدراسيون ils vont discuter كيزيدوا كينقصوا باش في الاخر عندك لي فيدراسيون مع الوطن اللي انهم يكونوا ساتيسفي فرحانين بداك المشروع بيان سور
Alors, le règlement est retardé. Le règlement il est toujours retardé. C'est pour cette raison qu'une facture n'engendre pas uniquement des enregistrements dans le compte de la banque ou de la caisse de l'entreprise, mais qu'elle peut aussi constater en tant que créance ou une dette. دونك هذا هو اللي كيخلي هذا الشيء ديال الكونطابيليتي هذا هو اللي كيخلي هذا الريغلومون تاع الله هو كيخلي بان لا فاكتور تاع لي زاجون دو فواياج ما كتونجستراش في الكونت ديال لا بنك اولا في الكونت ديال لا كاس. غتقول لي كيفاش امسيو غادي نقول لك بانهم هما كيدخلوها في اش كيدخلوها اما كريونس كليون اولا ديت اما كيتسالوا ولا كيتسالوا اولا كيتساليهم بمعنى انهم هما ممكن انهم سورتو في لاجونس دو فواياج ممكن انهم غيتهربوا ما يخلصوش ضرائب مي كومون باسكو انت بحال هكا تجي كتقول اودي بانني انا ها باش شريت وها باش بعت شحال ربحتي ما ربحت والو. Pourquoi? Parce que une fois tu vas enregistrer في لو كونت ديال لا بنك ماشي تحط في الكونت بانكير عندك نو كنهضروا حنايا على لي كونت اللي تيكونوا عندنا في لو بيلون ولا في لو سي بي سي ولا في كونت ريزولتا كنلقاو بنك كنلقاو لا كايس كنلقاو كريونس كليون كنلقاو فورنيسور جو بونس الا بقيتو عاقل عليهم بيان سور دونك هما كيحطوهم في لي اما في لي كريونس ولا في لي دات ما كيحطوهمش في لا بنك. بوركوا؟ Parce que comme j'ai dit, jusqu'à nos jours, مازال ما عندناش واحد لا لوا بيان سور اللي كتهضر على بيان سور لي زامبو ولا واحد الكود دو توريزم اللي كيهضر على لا ريغلومونطاسيون ديال لي زاكتيفيتي توريستيك او ماروك. Alors, le calcul mathématique d'une facture. Le calcul mathématique du facture, quand Soulat Bouchra hier, est-ce qu'on va faire du pratique, d'accord? Ce pratique-là, vous avez l'habitude. Alors, comme tu allais plusieurs fois, ou même on a fait des contrôles, des EFM et des recherches et du travail à faire à la maison. Donc, ça veut dire quoi? Alors, le calcul mathématique, alors comme vous le connaissez très bien, d'accord? Je le vois. Quand je tourne, le prix de tous les services, d'accord? Le prix de tous les services. On va additionner qu'un jumeau. On va avoir le montant, le PDR. Donc le PDR, quand on la marge bénéficiaire, les souvent un taux, d'accord? Marge bénéficiaire. Donc la marge bénéficiaire, quand on a le taux de TVA, quand on a le TVA, في الاخر كنجمعوا prix de revient plus la marge bénéficiaire plus le taux de TVA كيعطينا un prix de vente اللي هو TTC. Donc هذه هي la méthode le calcul mathématique d'une facture اللي هي c'est quelque chose اللي هو c'est très facile وراكم vous avez de l'habitude de travailler عليه. D'accord? Donc شنو عندنا نكملوا هذا الشيء عندنا هي الديبي نتاع لا فان تاع la page 6 et le début ديال la page 7. Donc le prix d'achat on a caché le livre et le prix d'achat ou le coût d'achat ou le coût de revient ou le prix de revient, c'est la même chose, c'est le PDR. Ok? Donc qu'est-ce qu'on alors 15 de la marge bénéficiaire, 15 de la TVA et net à payer. Donc je vais donner le prix d'achat moins le montant de remise. Prix d'achat moins le montant de remise. Il a qu'un chez remise غنقصوا لك شي حاجه ما كانش عندنا c'est le prix d'achat اللي هو PDR, d'accord? Donc هو هذا PDR c'est hors taxe. On va ajouter TVA, c'est-à-dire on va ajouter la taxe sur la valeur ajoutée et va nous donner quoi? Et va nous donner net à payer. PDR, marge bénéficiaire, TVA, et va nous donner prix de vente. Je nous net à payer ou prix de vente. Net à payer. Ok? Alors, prix d'achat ou le PDR, net à payer ou le prix de vente. Alors, le calcul de la facture de prestation de service rendue par une agence de voyage est à prendre en considération. Et en général, on peut dire que le taux de TVA n'apparaissent pas sur les factures, mais elle est incluse dans les prestations. Je répète, le cas des factures prestations de service rendues par une agence de voyage, les une agence de voyage, et à prendre en considération. En général,
on peut dire que les taux de TVA n'apparaissent pas sur les factures, mais ils sont inclus dans les prestations. Ils sont inclus dans les prestations. كيفاش؟ donc alors عندك les prix ديال التيفيا غنشوفوا عندنا هنايا un exemple de facture, d'accord, et je vais expliquer. donc عندنا c'est un exemple de facture. شنو عندنا في هذا l'exemple هذا في الطابلو هذا؟ عندنا le logo، عندنا أكازا la date. donc شنو عندنا هنايا؟ عندنا la ville، عندنا la date، d'accord، عندنا le titre de ces factures، عندنا l'entreprise adresse téléphone email، عندنا ID هي l'identification. l'identification اشنو identification؟ alors بالنسبه les agences de voyage ils vont mettre ID كنقصدوا به هنا شنو كنقصدوا به numéro d'autorisation اللي كتعطيك الوزاره ديال السياحه pour commencer l'activité d'une agence de voyage. انك تبدا دير لاكتيفيتي تاعك ديال اجونس دو فواياج كيعطيوك واحد النيميرو ديال لوتوريزاسيون كيكونوا فيه ارقام وحروف ماشي مشكل. الوغ هذا الرقم هذا حنا غير كيسوفيكو عندنا داك الرقم كنطابيو وكنخرجوا في لي سيستيم تاع وزاره السياحه ولا الماليه كنخرجوا نتا اش من اجونس ولا اش من انتربريز ولا فين بلاصه كاينه لادريس نتاعك المعلومات نتاعك كنعطيو معلومات على لونتربريز. اوكي دونك هو الاي دي. عندنا فاكتور نيميرو. فاكتور نيميرو اللي شرنا ليها حنايا قبل سي الريفيرونس ديال لا فاكتور ولا النيميرو ديال لا فاكتور. مثلا عندنا هنايا 011 sur 08 011 sur 08. alors غنشوفوا التاريخ نشوفوا لا دات اللي عندنا شحال عندنا لو 7 جونفي 2008 7 جونفي 2008 7 شهر 1 2008 وعندنا الرقم ديال لا فاكتور هو شحال هو 11 على 08. دونك 08 كنقصدو بها هي 2008 2008 08 كنقصدو بها 2008. 11 هو لو نومبر دي فاكتور كنا ايمي اللي خرجنا في هاد الى حد اليوم الى حد 7 جونفي. شحال خرجنا من فاكتور؟ خرجنا 11 فاكتور. خرجنا 11 فاكتور تقريبا واحد الطو واحد النسبه نتاع تقريبا جوج ديال لا فاكتور في النهار تقريبا. حيت الا حسبنا عندك نهار واحد في جونفي ما كتكونش الخدمه عندك من 6 ايام 11 فاكتور تقريبا عندنا جوج ديال لا فاكتور في النهار. الوغ جوج ديال لا فاكتور في النهار في 2008 يعني 11 فاكتور في 2008 لحد التاريخ نتاع 7 جونفي بيان سور. دونك شنو عندنا هنايا؟ عندنا لا دات ديال لا فاكتور. الوغ نعاودو عندنا لونتربريز لو نو ديال لونتربريز اي لادريس نتاعها. Après, je vais à l'intention de monsieur. À l'intention de monsieur. Donc, je vais vous dire SMIA, c'est l'entreprise ou le client. SMIA d'entreprise, l'entreprise adresse. À l'intention de monsieur, je connais un client consommateur, d'accord? Ou là, à l'intention de monsieur, le directeur de l'hôtel Flani, ou là, du service réservation de Flani, ou là, donc là, ou là, monsieur le commercial de l'entreprise Flani. Donc, il a qu'un شخص un monsieur Flani, et là, quand l'entreprise, quand c'est le SMIA, l'entreprise, يعني المرسل والمرسل إليه. C'est un tableau récapitulatif des prestations effectuées. Tableau récapitulatif des prestations. Donc, الجدول récapitulatif ولا récapitulation شنو هي الخلاصه. دونك يعني كيجمع لنا كاع داكشي اللي شفتي حنا من عندنا. دونك في هذا الطابلو هذا شنو عندنا فيه؟ حنا عندنا فيه واحد الكولون فيه لي تيتر والكولون الثاني فيه ارقام. يقدروا يكونوا عندنا 4 6 8 10 15 الكولون تحت على حسب اش؟ على حسب لي سيرفيس اللي شفتي من عندنا. فهمنا؟ مثلا عندنا لا ديسكريبسيون. لا ديسكريبسيون شنو نقصدوا بها؟ هو الوصف. اما كنسميو كنديروا لا ديسكريبسيون ou on met la désignation, d'accord, ou on met la nomination ou là on met le service ou le produit. هادو كلهم هما كتحاولوا اخرين ماشي مشكل مي هادو هما لي بلو كونو. désignation description nomination service produit. يعني ممكن نحطهم بلاصه description. شنو نقصدوا به هنا؟ يعني
البرودوي اللي شريتي لو بيان اللي شريتي اللي هو سوا سيرفيس ولا برودوي كتحط السميه نتاعو تماك اوكي tu mets la quantité par exemple نفرض مثلا alors la description هو billet d'avion la description هو billet d'avion la quantité 2 ok le prix unitaire هو الثمن ديال البيي الثمن ديال البيي عندنا هنا باغ اكزومبل هو 1500 عندنا التو دي TVA 20% et TTC شنو هو 3600 alors شنو عندنا هنا donc billet هو désignation la description الكونتيتي شرينا دو بيي البري unitaire 1500 درهم كل بيي total TVA 20% et total TTC 3600 donc اشنو بان لكم عندنا هنايا alors الا شدينا البري unitaire ضربناه في جوج ديال لي بيي شحال غيعطينا نورمالمون شحال غيعطينا دونك 1500 fois 2 غتعطينا 3000 غتعطينا 3000 اوكي مي عندنا في البري توتال اللي هو تي تي سي 3600 سي كوا لا ديفيرونس شنو هو الفرق حنا عندنا ان سيت 1500 في جوج 3000 وزدنا ولات عندنا 3600 سي لو طو تاع التي c'est le taux de TVA. Ok? Taux de TVA. Ok. Alors, غادي نجيو نرجعوا دابا لا فراز اللي قلنا قبل. دونك الا نكملوا بعدا كنكملوا هنا باش نرجعوا لنا. الوغ اكونت الكلمه اللي تحت داك البروميي طابلو اكونت زيرو بمعنى هاد الناس هادو حنا عطيناهم لا فاكتور قلنا لهم بون فوالا ريزيرفي عندنا بيي هي العربون لا كونت هو لافونس l'avance. Vous avez payé combien شحال غتخلص في هاد البيي هذا واش تخلص النص ولا تخلص الثلث ولا تخلص الربع ولا دونك الوغ كاين عندنا دي بريستاسيون اون نا با دافونس ما كنعطيوش فيهم لافونس tu payes pas تفهمنا اما كتخلص كلشي ولا كتمشي بحال الله يعاونك كتخلص والو بحالاش مثلا بحال بي دافيون بي دافيون اون بو با فيغ لافونس ملي كتمشي لواحد لاجونس تقول لها حق راه نعطيك دابا 500 درهم وحتى السيمانه الجايه ولتي 500 درهم نو سي سوا تو باي با تقول لي يا مسيو انا جي اونتوندو بارلي ولا انت قلتي لنا واحد النهار بان كاين دي زاجونس دو فواياج كيس كيل فون افيك لو كليون كيمشي عند الكليون تيقول لهم انا بغيت نسافر اييه وقتاش دابا حنا في شهر واحد انا بغيت نسافر في شهر 8 ماشي مشكل البري ما تفاهمنا على لا ديستيناسيون تفاهمنا على كلشي حتى لو بري اييه لو بري شحال 8000 درهم داكور لاجونس اسكو جو بو كل شهر نعطيك واحد 1000 درهم دابا 8000 درهم ما عنديش واش كل شهر ممكن نعطيك 1000 درهم تقول لك لاجونس اوكي ما كاينش مشكل اعطيني واحد لافونس ومن بعد اعطيني دي ترونش تقول لي واش دابا قلتي لي راه كاين دي سيرفيس راه ما كاينش فيهم مثلا الطياره ما كاينش فيهم لافونس غادي نقول لك اوكي مي كومون سا مارش الوغ لاجونس دو فواياج تياخد عندك داك لافونس ديال داك البريستاسيون اللي ما كيدخلش فيهم لافونس مثلا من 8000 درهم يقول لك عطيني انا 2000 درهم افونس ولا عطيني 3000 درهم افونس عطيها ليا 3000 درهم افونس ولي زوطخ المبلغ الاخر ما كاينش مشكل كل شهر غتعطيني فيه شويه دونك في داك 3000 درهم كيس كيلا في واش داك لو مونطون الا دوني سورتو على الكومباني ايغيان ريزيرفا لك بيي خلصها ماشي ريزيرفا باسكو لا ريزيرفاسيون كومباني ايغيان الماكسيموم ما خصهاش دوز 24 اور 48 باردون 24 ساعه ما تفوتهاش داز 48 24 ساعه il va être annulé دونك الوغ هذا شنو غندير انا كاجونس غنحصل غنخلص من جيبي تقدر انت تجيبها بارتير نو تنقول لك انا عطيني لافونس داكور في هاد لافونس اللي هو سورتو البي تاع الطياره خاص لك البي تاع الطياره فوالا جي بايي اي كوا دوطخ ابري كومون سا مارش دونك سا مارش كومون كنخلص انا البي تاع الطياره اي بالنسبه للوطيل بالنسبه للجيد بالنسبه للترونسبور بالنسبه لا ريستوراسيون بالنسبه كونسيرنو تو لي اوتر سيرفيس ماشي مشكل اون بو ريزيرفي سون ميم دوني واحد لافونس داكور
et surtout, il a réservé un client, une personne physique, qui te demande avance. إلا كنت أنت une agence de voyage وبيناتنا كونترا بلا ما نطلبوا لك افونس انا كاوتيل مثلا جو بار لا سيتوياسيون ديال انا شي اوتيل اوكي ما كنطلبلكش افونس الوغ دونك ils vont payer le billet d'avion et les autres services حتى après نتايا الخلاص نتاعك كوم جي دي داك الكريدي ما يسمى الكريدي في هذه الحاله راه ما كاينش عندنا مشكل مي لافونس خصك ضروري تشد باش تخلص ديال البي تاع الطياره سورتو البي تاع الطياره ما تيكونش فيها لافونس alors à compte comme on a dit avance ما خلص والو في l'avance alors automatiquement il a rien payé في l'avance qu'est-ce qu'il a fait il a payé la totalité net a payé il y a 3600 dirhams اللي عندنا في الطابلو حنا درنا كيفاش خرجناه اوكي دونك هاد 3600 dirhams comment il est كيفاش داير alors عندنا le total acheté ou là le PDV acheté ou là le code d'achat acheté شنو كاين في هذا لو d'achat اللي بيان سور فيه قلنا البري دو ريفيان زائد لا مارج بينيفيسيير الوغ هو 3000 درهم 3000 درهم 3000 درهم فيها باش شرينا وفيها اللي رابحين معاه داكوغ عندنا المونطون تي في 600 درهم اللي هو شحال هو 600 درهم اللي هو 20% لو طون تاع 20% اي عندنا توتال تي تي سي يعني البري دو فونت تي تي سي 3600 درهم الوغ هذه هي كيف درنا خرجنا هذه العمليه ديالنايا و جو بونس راكم عارفين كيفاش عندنا تحت مود دو بايمون ولا مود دو ريغلومون اون كونطون اللي هو اون اسبيس كاش شيك او لا اوتر حدد نتايا فيرمون فيرجمون ترانسفير دارجون جو سي با كوا يعني كارت بونكير يعني عندنا بوكو ديال تقريبا 5 حتى 6 تيب ديال لي مود de paiement ou de règlement. Ok? Alors, avec la phrase, on va expliquer. Donc, en général, on peut dire que le taux de TVA n'apparaît pas sur la facture, mais ils sont inclus dans prestation. Mais ils sont inclus dans prestation. مثلا غادي نجيو نشريو انايا غادي نشري عندك البي دافيون البي دافيون راه كتشري البي دافيون راه اوتوماتيكمون في التي في نتاعو 100 بغيتي ولا كرهتي دونك ال تي في il est inclus انا quand je vais acheter راه je vais mettre TVA quand je vais acheter je vais mettre TVA alors هاد الجمله هذه هنايا ما كنقصدوش بها البي ما كنقصدوش بها سورتو البي دافيون او لا لوطيل كنقصدو بها اش كنقصدو بها لي سيرفيس روندو بار لاجونس دو فواياج روندو بار لاجونس يعني داك لي سيرفيس اللي كدير لاجونس وكتخرجها كتصنعهم هي سي لاجونس كيفي لا كونسيبسيون اي لابوغاسيون ديال لو سيرفيس وكتبيعو لك هي مثلا كوم كوا سي لو سيركوي لي اكسكورسيون لي فيزيت هادو سو سون دي سيرفيس ديال لاجونس دو فواياج هي اللي كتصنعهم وكتصيبهم وكتبيعهم ليك داكوغ مي البي دافيون l'agence il va faire la revente il va acheter une compagnie aérienne et il va la vendre à un client كنشري من هنا وكنعطي لهنايا ok donc automatiquement moi j'achète avec TVA et quand je vais vendre avec TVA mais maintenant on parle على les services rendus d'accord قرا الجمله اللي قبل منها les cas des factures de prestation de services rendus c'est l'agence du voyage qui va fabriquer le service d'accord mais le service ما كيتفبركش ما كنصوبوش السيرفيس كنعطيو لو سيرفيس اللي هو بحال مثلا كوم لو سيركوي ولا ليكسكورسيون ولا دونك هنايا سي لي سيرفيس اللي كتصوب لاجونس دو فواياج مي كون جو في اشتي انايا اون شومبر دون لوتيل اي جو في لا فوندر عند الكليون راه كناشيت من عند لوتيل باش كناشيت من عند لوتيل تي في فهمنا كناشيت من عند لوتيل TVA عاد كنبيع انايا لعند لو كليون بيان سور alors on a expliqué maintenant هاد لي دو فراز اللي قبل من الطابلو او ميم on a expliqué un exemple ديال واحد لا فاكتور اوكي عندنا تحت لا بروميير فاكتور عندنا une deuxième facture un autre exemple ديال لا فاكتور داكوغ فهاد ليكزامبل ديال لا فاكتور كيس كيل دي بطبيعه الحال لا حول ولا قوه الا بالله
Donc, faites l'exemple de la facture et il dit, alors on va l'étudier. La première partie, hôtel club, right to go et ainsi de suite, level, street, Sydney, Australie. عندنا un exemple نتاع واحد l'hôtel. OK. عندنا ABN. شنو هي ABN؟ ABN هي اسيدي عندك الكود ديال لاطيل. كما قلنا حنايا عندنا في المغرب باش انك دير اون اجونس دو فواياج tu dois avoir l'autorisation من عند tu dois avoir l'autorisation من عند المينستر دو توريزم وفي لا فاكتور نتاعك tu dois mettre داك النيميرو دوتوريزاسيون بحال النمره ديال الطاكسي لاغريمان تاع الطاكسي او لا جو سي با كوا ولا تاع كاميون ولا دونك حتى هما كيكون عندهم واحد النيميرو ديال لاغريمون كنقصدوا بها هي لوتوريزاسيون اوكي الوغ هذا عندنا واحد الكال اللي كنتيديو ماتنو ديال الاسترالي اوكي Donc, on a ID, on a ABN. Ça veut dire quoi ABN? Personnellement, je ne sais pas, mais c'est l'autorisation. Alors, je vais vous dire, l'hôtel, l'adresse et même l'autorisation. Maintenant, qu'est-ce qu'on a? Facturé pour. Donc, il y a l'entreprise qui a vendu les bêtes. OK? Facturé pour, c'est le client. Le client, ok? Donc, Adna, Smito, quelqu'un qui s'appelle c'est Hamam Saïd, numéro NO de facture ou un numéro de facture, ok? هو القد والقد 28 76 99 09 d'accord? L'adresse نتاعو à Casablanca, Maroc. Et la facture, c'est quand et c'est fait? La facture, c'est fait en juin 2008. Exemple, ok? Référentiel la facture. Alors, il y a le numéro de la facture. Tu vois? Et là, j'ai un chevaux, tu me dis, c'est la même chose, c'est donc, c'est le référentiel de la facture. Saïd 08 06 26. 08 06 26. Ok? شنو هي هذه هنايا؟ شنو هي 08 26 et ainsi de suite. Alors, اسمع النيميرو ديال لا فاكتور 28 76 09 ساعد 06 08 06 26 غادي نهبطوا حنا تحت منه دات دو فواياج وقتاش وصل عندنا هذا السي سعيد هذا وصل عندنا لاغيبي نهار لو 26 6 2008 الوغ 2008 هي 08 الفوق منا عندنا جوا هي 06 عندنا 26 هو اش هو النهار فاش غيوصل دونك دايرين نيميرو ديال لا فاكتور دايرين السميه ديال الشخص ودايرين لا دات ديال لاغيبي هذه بالنسبه لهم ان اكزومبل ان سيستيم باش كيديروا هما ريفيرونس كيديروا الاطار ديال المرجعيه ولا الرقم ديال لا فاكتور بور كي فون لو سويفر بيان سور اي بيان سور chaque entreprise il a le droit de faire ce qu'il veut d'accord comme référence mais هذاك الريفيرونس خص يكون عندكم نتوما باين كلاسي باش غنجيو نقول لكم حنا عطينا لي فاكتور نتاع لا دات الفلانيه نتوما عندكم الريفيرونس نتاعكم في لي سيستيم نتاعكم الطريقه باش كتجيروا لونتربريز نتاعكم حنا كنعرفوا انكم تجبدوا لنا لي فاكتور دبروا راسكم نتوما دونك لوتيل سي السعدي اوتيل كازينو مراكش دونك هذا هو لوتيل اللي غادي يجيو عندنا الناس بيان سور لاريفي النهار الفلاني 26 ديبار 29 جوان 2008 date d'arrivée et date de départ. Ok? Alors, غادي نجيو نشوفوا la séance ديال hier قلنا la date ديال la réalisation ديال ce produit ديال la facture. La date ديال la réalisation ديال la facture, d'accord? غادي نشوفوا عندنا هنايا deux dates. نشوفوا deux dates. شنو trois dates pardon. La première date اللي هي date de facture. وقتاش درت عندنا la réservation. دات la réservation le 11 juin 2008. La date الاولى. La date de l'arrivée, il y a la date de l'arrivée le 26 juin, la date de départ il y a 29 juin. Donc la date de réservation, il y a le 11, il y a la date, la commande, la réservation. Et bien sûr la date, le client il va réaliser la réservation et deuxième date de la réalisation de la facture. Ok? Le 29 هي la date ديال la fin de réalisation ديال la facture يعني النهار الاخر باش ان داك لا فاكتور داكشي شتي عندنا غيتسالى اوكي الوغ عندنا
la facture, les services, qu'est-ce que tu as acheté à monsieur? Je ne sais pas. La facture, اللي قلنا ديال سي سعيد, d'accord? باردون ماشي مسيو سعيد, دونك هاد لا فاكتور هادي اللي حنا صيفطنا لمسيو سعيد ديال غنصيفطو ليه دي كليون. هاد لي كليون هما شكون هما هاد لي كليون؟ دونك غادي نشوفهم تو دو سويت. الوغ عندنا لا فاكتور اللي هي لو سيرفيس كون فا بايي ولا اللي شرينا شنو هو؟ سي لوجمون, l'hébergement. Le logement ou l'hébergement. Où est-ce la restauration? Non. Le transport? Non. Le transfert? Non. Qu'est-ce qu'on a acheté? On a acheté juste le service de l'hébergement. Alors, نجيو نشوفوا قبل منه حنايا. نجيو نشوفوا حنايا اش غادي نشوفوا حنايا قبل منه. ولا اودي قبل منه في لا فاكتور اللي قبل ديزينياسيون ولا ديسكريبسيون ولا نوميناسيون او لا السيرفيس ولا برودوي. دونك شنو عندنا السيرفيس؟ دونك السيرفيس شنو هو؟ سيتي فيو روم. سيتي فيو روم. شنو سيتي فيو روم؟ دونك الروم هو لا شومبر, فيو هي لا فيو, سيتي هو البولفار. دونك شومبر دوبل فيو بولفار. شومبر دوبل هي عندنا روم دوبل فيو هي الواجهه, داكور, اللي هي لا فيو, اي سيتي هو لو بولفار. بالانجلي كنقولوا سيتي فيو, او بالفرنسي كنقولوا فيو بولفار. اوكي, دونك نومبر دو نوي 3 نوي. La nuit de 26, la nuit de 27, la nuit de 28 et le 29, قبل 12, il va partir. Donc nombre de nuits 3 nuits. Nombre par nuit. Nombre par nuit. Nombre ديالاش الله يعلم par nuit. عندنا ici واحد اش, عندنا ici واحد ليطوال, une petite étoile. هاد لا بتيت ايطوال حنا باغا نعرفوا واش نتقصدوا بها, غنهبطوا ديريكتوم ولا عند اش تحت في الاخر نتاع لا فاكتور. شنو غنلقاو؟ غنلقاو اون ايطوال, c'est-à-dire le nombre de services décrits dans la colonne de passe, le nombre de personnes. Le nombre de personnes. يعني هاد nombre par nuit كنقصدوا بها nombre de pax par nuit. شحال عندنا من كليون في لا nuit. دونك عندنا une seule personne. Donc une seule personne qui va rester chez nous 3 nuits et il va être logé il va être logé dans une chambre double. عندنا tarif ولا le PU ou le prix unitaire, d'accord, ديال la nuit. OK. Alors 128,21 128 فاصلة 21 اورو. دونك هذا هو لو بري ديال اش, لو بري ديال لا نويتي عندنا في الوطن تاعنا هي alors عندنا البي ولا التاريخ هي 128,21 اورو. عندنا لو توتال هو 383,64,62. دونك شنو هو هذا؟ هذا التوتال ابيي, توتال ابيي ديال اش؟ ديال لي 3 نوي. إلا حسبنا غير 128 وضربناها في 3 راه غتعطينا 384. العمليه هي هذه. اوكي. Alors total عاوتاني en euros هي هذيك عندنا نفس المبلغ. Payable directement auprès de l'hôtel. Payable directement auprès de l'hôtel. يعني المبلغ اللي غيخلص للوطيل, اللي غيخلص للوطيل هو شحال؟ غيخلص للوطيل 288,47. شوف معايا 288,47. دونك شنو هذا المبلغ هذا؟ هو سي لو بري كو لو كليون il doit payer directement à l'hôtel. C'est le montant que le client il va payer directement à l'hôtel. D'accord. Donc شنو هو لو توتال؟ لو توتال هو اسيدي عندنا هنايا 384. Mais le client
il va payer, le client, il va payer combien? 288. يخلص 288. خلص 288. الوغ شنو العمليه اللي عندنا هنايا؟ خصو يخلص 384 وفي الاخر عندنا يخلصنا اللوطيل. شحال يخلصنا يلا 288. الوغ لو غيست فين بلاصه مشى؟ لو غيست؟ سي تو سامبلومون alors هذيك 96 اورو هي سي لافونس qui est payé avant qu'il va venir. ولا جمعنا حنايا 96.15 زائد 288.47 جمعناهم بجوج غيعطيونا 384.62 يعطينا 62. اوكي الوغ التوتال اللي خاصو يخلص نتاع لي 3 نوي هو 384. il va payer à l'hôtel directement à l'hôtel. oui الصوت ديالك كيتقطع، يمكن من لا كونيكسيون ولا شي حاجه كيف بحال هكا. ما عندي ولا من عندك؟ من عندك. من عندي يمكن حيت لا من عندها كنت كنسمع نورمال الوقت كامل، غير دابا تقريبا شي ربع ساعه والصوت كيتقطع. كنقول دابا يتقاد ساعه والو. ايوا اماد موسى بشرى، انت اصلا هاد الصباح هذا صبح الويفي نتاعك ناعس. خاصه بغيت نقول سكرينيه. دونك الاخوان دابا لحد الان حتى واحد ما تشكى. دونك فين كاين المشكل؟ عاود سولهم استاذ باش نتاكدوا واش من عندي ولا من اوكي الشباب، اسكي لي ان كيلكا عنده بروبليم ديال كونيكسيون كيسمعنيش؟ لا لا وي من عندها سمعتي الجواب؟ صافي استاذ محلي. واش ديتي التليفون حدا الويفي ولا ما ديتيش حدا الروتور ولا لا؟ دابا راني حدا الويفي حاليا. حطيتي حدا التليفون؟ حتى حدا التليفون صوت عليه عاوتاني مره اخرى. صافي الله يسخر. الوغ كونتيني. قلنا عندنا 384 ناقص 288 غتعطينا 96. دونك المبلغ اللي غيخلص هو 384. لو بري اللي غيخلص ديريكتومون عند لوطيل هو 288. اي الحاجه اللي دار هو كافونس هي 96 اورو. داكوغ 96 اورو. الوغ غنكملوا. عندنا الفخي عندنا فخي دو ريزيرفاسيون كيتسمى الفخي دو ريزيرفاسيون او لا لو فخي دو سيرفيس. داكوغ او لا الفخي ديرونجمون او لا اي حاجه سما كيما بغيتي. دونك انت بحال غتهز التليفون عند لوطيل ولا ايميل باش تريزيرفي في ان اوتيل دونك ولا في اون اجونس دو فواياج. وهذه الحل راكم كتشوفوها، كتمشي لعند لارام كتخلص بيه ب 1000 درهم داخله كازا. مي اون فوا كتمشي لعند لاجونس كتخلص عندهم 1020 درهم ولا 1010 درهم ولا 1015 درهم، كيزيد لك واحد 10 حتى ل 20 درهم. شنو كتسمى هذيك؟ سي فخي دو سيرفيس ولا فخي ديال لا ريزيرفاسيون. دونك عندنا 2.02 اورو. داكوغ كتزاد عليها التوتال اللي خاصو يخلص الكليون هي 98 اورو. 98 اورو دو بلوس، يعني تزاد فلوس 96 اورو دابا ولات غادي تزاد عندك 2 زورو دو بلوس. الوغ عندنا غوشو، هذه هي لا فاكتور ديال لو كليون. عندنا الكليون كومون il va payer هاد لافونس اللي هي 98 اورو. كيفاش غيخلصها لو كليون؟ كيدير خلصها لينا. دونك عندنا 288 بيابل ديريكتومون اوبري دو لوطيل، يعني غيخلصها كاش او لا غيخلصها باغ كارت بونكير. ما عندناش مشكل حنا فيها، اون لا با دو بروبليم. مي في لافونس كومون لو كليون il va payer. Donc le petit tableau ديال la page 8 comment. Donc la date, le client il a fait la réservation le 11. عندنا la date le 12. هو صيفطنا la réservation في le 11. حنا جاوبناه في le 11 وقلنا ليه il va faire quoi. مرحبا. Qu'est-ce qu'on lui a demandé? On lui a demandé qu'il va payer l'avance. يخلص لنا عربون. Comment ça? يخلص لنا عربون le 12. réserve 11 ويخلص 12. OK? Donc la date, méthode de paiement اللي هي فيزا.
كارت فيزا كارت بونكير فيزا نومبر الرقم ديال الكارت الفيزا حنا عندنا هنايا ارقام او دي بوين وارقام باش يعني ارقام الرقم ديال الكارت فيزا داكور نومبر دو لاشا لافونس هو شحال اللي هو 98.18 مونطون ديبيتي اللي غنقصوا ليه حنايا اللي هو 98.18 توتال 98.18 98.18 هو دونك هذا لافونس اللي خدينا حنا من عنده باش يضمن هو لا ريزيرفاسيون و nous aussi pour qu'on va garantir بان الكليون il va venir et quand il va venir à l'hôtel il va payer le reste les هو 288 euros donc هذا c'est quoi ça un exemple de quoi de un exemple de facture ok عندنا ان بي شوفوا عندنا واحد ان بي ملاحظه notez bien ce paiement apparaîtra sur votre relevé de carte crédit ce l'un de nom hôtel XY et ainsi de suite les emails ديال l'hôtel comment ça انت بحال كدير واحد البايمون par carte bancaire ok alors automatiquement la banque نتاعك غتصيفط لك un message الحاجه الاولى وغتلقاها نتايا غتصيفط لك اون لاتر هذاك لي لاتر اللي كيوصلوا ديال لا بونك اوكي اللي كيوصلوا لعند لوطيل باردون اللي كيوصلوا عند الدار كتسموا لي لو غولفو بونكير انت الا لقيتي عندك واحد المبلغ اللي هو نتاع 98.18 لقيتيه ناقصك نتايا من الكونت نتاعك عرف ولا وصلك الميساج عرف بان راه حنا اللي نقصنا ليك مي ا كونديسيون يوصلك داك الميساج بان اشخاص لي بيرسون كي زون روتوني كي زون بريلفي كي زون رولفي لي زوليك هذاك المونطون خاص تلقى واحد السميات نتاعنا اللي هو سميتو اوتيل كلوب اكس ايكغيك الايمايل نتاعنا حنا راه حنا اللي زير لقيتي شي سميه واحده اخرى من غيرنا راه ماشي حنايا خاصو ضروري تهز هذا المونطون بالسميه نتاعنا بيان سور فوالا ان اوتر اكزومبل ça c'est un autre exemple de quoi un autre exemple ديال bien sûr facture troisième exemple اللي غنديروه دابا داكور وغنحبسوه ان شاء الله سي كوا on va l'étudier عندنا اللوغو لو نون تاع لونتربريز حاب نقولوا السميه اللوغو يعني اللوغو فيه السميه والمسائل كازا 3 janvier 2008 le titre c'est quoi c'est facture مرحبا اوكي عندنا لاجونس سميه دو لاجونس et l'adresse ديال لاجونس الاي دي اللي حنا هضرنا عليها قبيله بالنسبه للمغرب وهضرنا عليها قلنا بالنسبه لاستراليا دايرين اب بي ان اذا شفتوا لاحظتوا معايا في لا فاكتور اللي خدمنا منها النيميرو ديال لا فاكتور اللي هي 11 2008 et à l'intention de l'entreprise Y et 2 avenue phare 20000 كازا يعني لادريس نتاعها طابلو ريكابيتولاتيف نفس يعني الطابلو كيلخص لنا لي سيرفيس اللي بعنا عندنا بريستاسيون او لا سيرفيس او لا نوميناسيون او لا ديزينياسيون او لا بو نامبورت شنو عندنا فيه عندنا بي دافيون بري دافيون عندنا بريستاسيون عندنا بري يونيتير عندنا نومبر دو باكس عندنا بري تي تي سي هادو هما لي تيتر دونك بريستاسيون كيس كون اشتي on a acheté بي دافيون اش من كلاس ايكونوميك هي البي دافيون ديالاش ديال كازا لوكير كازا لوكير كازا هاد البي دافيون اسكو الي سامبل ولا الي روتور اسكو سي الي سامبل ولا الي روتور نو سي الي روتور بوركوا باسكو عندنا كازا لوكير القاهره الدار البيضاء القاهره كازا دونك نورمالمون خصو يدار شنو خصو يدار كازا لوكير كازا حنا باش نختصروا باش ما نعاودوش نكرروا سميتو كنديروا كازا لوكير كازا صافي ديك هو سي الي اي روتور غاديماري من كازا وغترجع لكازا عندنا لو بري يونيتير سي كومبيان سي 4000 درهم اوكي نومبر دو باكس 4 بيرسون بري اون تي تي سي 16000 درهم دونك 4000 4000 ضربها في 4 غتعطينا 16000 4 في 4 تعطينا 16 اوكي دونك هذا البريستاسيون الاولى Deuxième prestation, 6 nuits, hôtel Mahdi,
5 étoiles Casa le cœur Kahira demi-pension. Donc شريتي 6 ديال لي نوي في un hôtel de 5 étoiles en demi-pension. 6 ديال لي نوي 5 étoiles. اسمع مزيان 6 ديال لي نوي 5 étoiles en demi-pension 3000 dirhams. يعني بحال نقسموا حنايا هاد 3000 درهم على 6 كتجينا كومبيان على نوي 500 درهم اون دومي بونسيون فطور غدا ولا فطور عشاء غالبا فطور عشاء 3000 درهم يعني شحال جاتك لا شومبر كانت 100 درهم شحال جاتك الغدا والفطور 100 درهم لا نوي الوغ هاد 3000 درهم ديال 6 ديال لي نوي وديال دومي بونسيون par personne, غنضربوها في 4 personnes تعطينا 12000 dirhams. Donc toujours je كنديرو prix unitaire كنضربوه في la quantité ou le nombre de personnes qui عطينا le prix TTC. عندنا deuxième service c'est 3 nuits à hôtel de Mina Plaza à Sharm el-Sheikh en 4 étoiles. En 4 étoiles, 3 nuits en 4 étoiles en demi-pension. 1200 dirhams. Alors 1200 dirhams إلا قسنا حنايا على 3 غتعطينا شحال غتعطينا 400 درهم 400 درهم فيها لوطيل اون دومي بونسيون nombre de pax 4 personnes total 1200 multiplié مضروبه في 4 كتعطينا 4800 اوكي عندنا لو ترانسفير aéroport hôtel aéroport aller retour من لي زوتيل حتى l'aéroport عندنا 250 dirhams par personne multiplié fois 4 كتعطينا 1000 dirhams. Le transfert en bus Locar Sharm el-Sheikh Locar هذا سيركوي ماشي سيركوي دونك شنو عندنا مدينه الاولى لوكار اوتيل 5 ايطوال والمدينه الثانيه اللي هي شرم الشيخ الاولى دوزنا 6 نوي الثانيه دوزنا 3 نوي دونك يعني لو بوس اللي دانا من لوكار حتى لشرم الشيخ الي روتور اللي هي 220 درهم et كنقسموها على جوج اللي كتعطينا 110 درهم الي و 110 روتور par personne multiplié par 4 كتعطينا 880 درهم. Donc, une fois que je mets le prix total, à compte, واش عطينا شي avance? Non. 0 dirham. On a خلصنا directement. Combien on a payé? شحال خلصنا 34680 درهم. 34620 dirhams. Donc, هاد 34680 درهم c'est quoi? هو لو توتال تاع لي بري تي سي 16000 درهم 12000 درهم 4800 درهم 10000 درهم 880 درهم غتجمع التوتال غتلقى سي لو توتال اللي هو اكزاكت. La présente facture est arrêtée à la somme de 34 680 dirhams réglée par chèque numéro. هاد الناس هادو باش خلصوا هادو ils ont payé par chèque. Est-ce qu'ils ont payé par virement? Non. Par versement? Non. Par carte bancaire? Non. Par cash? Non. En compte? Non. En espèces? Non. باش خلصوا ils ont payé par un chèque. هاد لو شيك هذا خصك دير النيميرو دو شيك. نورمالمون كنديروا النيميرو دو شيك وكنديروا لا بنك اللي فاش خصنا حنا نديروا هاد الفلوس هادو هنايا اوكي اي لا دات وقتاش تعطينا هاد الشيك هذا وقتاش خصنا نتخلصوا فيه. D'accord? هذا un autre exemple ديال اش؟ un autre exemple ديال كونترا ولا ديال فاكتور. غتقول لي وصل راه سي بريسك لا ميم شوز. نقول لك نو. نقول لك نو. Si on va comparer la première facture شنو عندنا في la première facture؟ عندنا في la première facture الا رجعتوا عندنا ديزينياسيون كونتيتي ديال البي دافيون شنو حنا كبي دافيون شنو عندنا طو دو تي في. Maintenant, on va la comparer avec la troisième facture. Alors, les services, les prix unitaire, nombre de pax, prix TTC. Alors, je vais TVA, tout dit TVA. Non. Lorsque je suis par TVA, on va خلصوا TTC. الكلمة خلص TTC بلا ما نقولوا لي هاد TVA اللي زدنا عليه. بلا ما نقولوا TVA اللي زدنا عليه. Pourquoi? Parce que TVA اللي هي خالصة الكليون directement les prestations نتاعها. عندنا واحد لافراز اللي ما كناش شفناها قبل. شنو هي لا بريزونت اللي اخر فراز عندنا في لا فاكتور.
la présente facture est arrêtée à la somme de 34 000 dirhams. شنو عندنا هذه هنا؟ اش كتسنى هذه؟ alors normalement le prix de vente كنديرو en nombre et en chiffres, pardon, en lettres et en chiffres. On fait le montant du pays, le montant total de la facture en lettres et en chiffres. كنديروه بالارقام وكنديروه بالحروف. Pourquoi? حيت درت لك انايا وسمع 34680 ممكن نزيد قدام 34000 ممكن نزيد رقم واحد تولي 134000 ممكن نزيد جوج تولي 234000 ممكن نزيد ثلاثه تولي 334000 ممكن يعني غادي نزور ارقام ونجي في لاباكتور قدام ونزيد كل رقم غنزيد فيه قدام واحد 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 او في الاخر تاع صفر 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 هنا نقدر نزور مي نقدر نخليها هكا وغندير لا سوم ديال 34000 حيت 34000 ما يمكنش نزيد قدامها ولا موراها شي حاجه سي بون كتبدا 2 30 30 وكتسالي بدرهم 20 سي بون سالات الوغ حتى الا شي واحد زور لينا لي شيفر اللي نتخ ما عنده ما يزور فيها بيان سور سي بور سولا في لي فاكتور في لا لوا ماروكان ميم حتى في لي نيفو تاع le monde entier تيقول لك لي فاكتور tu dois les mentionner le montant de vente المبلغ ديال البيع en lettres et en chiffres bien sûr. Donc voilà ce qu'on a pour aujourd'hui. La science elle est finie. Demain inchallah on va faire la deuxième partie ديالاش اللي غنديروا شنو la différence entre les accords inchallah et l'enregistrement comptable ديال la facture. Alors est-ce que vous avez un problème? Est-ce que أنا عندي مشكل ولكن ندخل لاشين يوتيوب باش نعاود نستافد كتر. اوكي بشرى دونك انا كنت بغيت نجاوب دابا في الواتساب. الوغ اختي بشرى دونك الناس كوم دابيتود اللي لا فيديو راه غادي نحاول نحطها نيت دابا نيت سيغ باس خصني غير توصلني وتيليشارجيها. الوغ لي جون اللي عندهم بروبليم دو كونيكسيون راه يبوف تروفي سور بيان سور سور يوتيوب هاد لا سيونس باذن الله. اسكو يا دي كيستيون شي حاجه ما واضحاش؟ Il n'y a pas de question? Oui. ها لي زيكزامبل اللي وريتنا دارك ديال لي فاكتور Oui. تبدل بين لي اجونس دو فواياج ولوطيل ولا كتعطى حتى للكليون؟ بين لاجونس دو فواياج ولوطيل او لا لو كليون. عندنا مثلا سي اون فافوار عندنا لا بروميير لا تروازيام فاكتور. لا تروازيام فاكتور اللي هي نورمالمون هادي اما حنا هاد لا فاكتور هادي حنا غنصيفطوها عند لوطيل وغنعطيوها في نفس الوقت نعطيوها عند لو كليون. الفرق اللي غيكون عندنا هنا شنو هو؟ هنايا غادي تشوفي معايا التروازيام فاكتور عندنا الانتونسيون دو لونتربريز ايغريك يعني حنا لاجونس اللي كاين في المغرب غاد الانتونسيون دو مسيو ايغريك دو لونتربريز ايغريك يعني حنا نقدروا نصيفطوها عند لاجونس دو فواياج اللي غتكلف لينا بلي كليون تاعنا فينا بلاصه في القاهره غنصيفطوها ليها ونفس الوقت غنعطيوها للكليون اللي عندنا هنايا حنا اللي قدامنا غير اوليو باش نديرو الانتونسيون دو لونتربريز اكس شنو غنديرو الانتونسيون دو مسيو ايغريك يعني الكليون السميه ديال الكليون اللي غيمشي معانا تفهمنا يعني لاجونس اللي عند لوطيل ولا لاجونس اللي عند الكليون الفرق اللي كيكون بيناتهم هو السيد المرسل اليه السميه يعني عاد الا شاف الثمينه ديال الجروب وديال الانديفيديوال الوغ هادو الشيء هادو شنو غيكونوا؟ هادو غيكونوا عائله اون فامي ان كوبل افيك دو زونفون 4 بيرسون فهمتيني؟ يعني ماشي جروب يعني ديال 10 بيرسون 20 بيرسون 30 بيرسون نو هذا ان جروب ديال 4 بيرسون اون فامي افيك دو زونفون اللي كتسموا عندنا 4 باكس فهمنا؟ الوغ هادي غنصيفطوها حنا لعند الان لاجونس دو فواياج اللي مثلا اللي كاينه في القاهره غنصيفطوا لها حتى 4 ديال لي بيرسون غنعطيو حنا لعند الاشخاص اللي خلصونا هنايا وغنصيفطوا لهم غنقول لهم فوالا لي 4 بيرسون فلانين ها هما لا فاكتور نتاعهم مي في الاخر
مثلا انا هذيك لاجونس دو فواياج انا غنصيفط للقاهره 40 واحد 40 واحد داكا. هاد 40 واحد راه كل واحد شاري سيرفيس، كل واحد غيمشي للأوتيل، ولكن انت الاجونس اللي غتستقبليهم في القاهره فوالا فوزافي هاد لي 4 كليون فوالا سكي زون اشتي عافاك عطيهم لي سيرفيس نتاعهم لي 4 كليون اخرين فوالا سكي زون اشتي. مثلا نفرض حنا نفس لي سيرفيس نفسهم مي عندنا واحد الكليون نومبر دو باكس واحد، ولكن اولي هو باش غيشري دومي بونسيون شرا بونسيون كومبلي، اولي باش غيشري شومبر دوبل شرا شومبر ليا سينجل، اولي باش غادي يدير يمشي لهاد لي زوتيل اللي عندنا هنايا غيمشي لزوطخ اوتيل، ولكن جاو عندكم في نفس لو فول وفي نفس لا دات باش تهلاو نتوما فيهم. دونك سا فيدير كوا لا فاكتور كتمشي لعند لاجونس اللي لاجونس ريسيبتيف اللي كاينه في لوكور كتمشي عند الكليون، مي في الاخر في لا فان دو كونت غادي نصيفط لك انا اون فاكتور توتال ديال لو جروب نتاع 40 واحد اللي غنصيفط لك انا في داك لو فول 40 واحد اللي هو اللي هو كنجمعوا فيه حنايا. واش كنجمعوا فيه لي سيرفيس؟ نو، كنجمعوا فيه حنايا لو مونطون توتال. غنقول لك انايا في هاد 40 واحد اللي صيفط لك فوالا عندك اسيدي 100,000 درهم اولا 200,000 درهم. الوغ انت الاجونس خاصك توصل عند تما 200,000 درهم، مي داك 200,000 درهم سي دو كوا غتمشي داك الساعه غادي تشوف لي فاكتور انديفيديول ولا لي فاكتور اللي عطينا لشاك كليون داكا. لي فاكتور اي رقم فاكتور بوحده بوم يقدر يكون فيها ان سول كليون دو كليون 3 كليون، غادي تعرف انت داك 200,000 درهم بحال تجمع دوك لي فاكتور كاملين راه كيساوي داك 200,000 درهم بيان سور. دونك بمعنى لا فاكتور ديال لو كليون لا فاكتور ديال هاد لا فاكتور هادي ممكن اننا اون فا فير كوا ممكن اننا اون فا l'envoyer chez qui? On va la donner chez le client directement et en même temps on va la donner عند l'agence de voyage اللي هي réceptive اللي كتساعدنا في الطائره بطبيعه الحال. دونك لا سول ديفيرونس اللي غتكون هنايا سي كوا؟ سي لو ديستيناتير ديال اللي ما غنعطيو لا فاكتور. Ok, autre question? Quelle question? Non, oui? Il n'y a pas de question. Ok. Donc on va procéder l'absence. Alors, donc عندنا في l'absence اللي كاين هنايا كيبان ليا شكون؟ ناسي محمد؟ 13 ans. حتى نصوني عليك. كان تليفوني طافي. كان تليفونك طافي؟ كنتي مكونيكتو التليفون طافي؟ ديشارجي. واخا. غريب. أستاذ يو؟ واش الفاكتور دار تكون في لا كارت دو فواياج ولا ما كتكون؟ لا فاكتور كتكون في اش؟ كارت دو فواياج هذاك لو كارني دو فواياج. كارت دو فواياج. اييه لا فاكتور كتكون باغمي لو دوكيمون اللي كيكونوا في الكارني دو فواياج. شنو تيكون في الكارني دو فواياج؟ كتكون لا فاكتور، كيكون لو فوتشر، تيكون لا ديسكريبسيون ديال لوطيل اللي غتمشي ليه نتايا. هادشي مثلا في السيركوي نعطيكم ان اكزومبل ديال السيركوي باش يبان لينا مزيان. تيكون فيه عندنا لي فاكتور، تيكون عندنا فيه البي دافيون الا كان عندنا لافيون، تيكون عندنا لا ديسكريبسيون ديال شاك اوتيل كو تو فا الي عنده. لا ديسكريبسيون ديال شاك اوتيل. مثلا انا غادي نمشي مثلا حنا عندنا 5 اوتيل في 5 فيل، غادي نقول لك لوطيل ديال مراكش ها السميه ديال لوطيل ديال مراكش، ها لي سيرفيس اللي فيه، ها شنو هو العدد ديال لي شومبر، شنو هما. كنعطيك لا فيش تكنيك ديال لوطيل الاول. اللوطيل الثاني ديال المدينه الثانيه كنعطيك الفيش ديسكريبتيف ديال لوطيل الثاني. يعني كل مدينه اوكي كنعطيك اللوطيل نتاعها، كنعطيك خريطه ان اكزومبل دو ماب دو كارت ديال لي فيل اللي غنمشيو ليهم ديال السيركو ديال ليتينيغير داكور. كنعطيك ان ابيرسو هيستوريك وديسكريبتيف ديال لي فيل، واحد اللمحه اللي هي تاريخيه ولا اللي هي واحد اللمحه على داك المدينه. مثلا مراكش واحد المدينه كتعرف معروفه بهادي وبهادي، غنمشيو اكازا معروفه بهادي افاس معروفه بهادي على حسب لي فيل اللي عندنا حنايا تما كاين. غنعطيك دي فلاير اي دي بليون غنزيدهم لك تما كاين بيان سور. اي سي يا ان كادو مثلا ستيلو ولا كيكون شوز ولا شي حاجه كنقدر نعطيهم تما. دونك هذا ان كارني دو فواياج ديال ان سيركوي.
دونك ما حد كتشري بزاف ديال لي سيرفيس، ما حنا كنعطيوك لي دوكيومون اللي كيجوستيفي هاد لو سيرفيس هذا بيان سور. الوغ دونك قلنا عندنا لي زابسون، كاينه كوثر، كاين بن الطاهر، كاين كوري، كاين أستاذ، كاين شكون كاين؟ كوري. كاين أنا أستاذ. فين راك؟ مهدي؟ أستاذ. وي. كنشوفك مهدي. ظلام. ظلام. داكا. ما عندكمش الضوء؟ محيدين لنا المكانة. حيدير لكم المكانه ديال الليد ولا ديال الحيط؟ ديال الحيط. ديال الحيط. واخا سيدي. دونك اللوزه كاين. انس العجاج ما قدرش يخرج في هاد العجاج هذه هنايا، سمحوا لي عافاكم. اوكي. الخليل صونيت عليه غدروا الناس. نهيله حاضرة أستاذ. ما يمكنش. Donc, pour votre présence, Shabab. Merci beaucoup, je vais arrêter l'enregistrement.